في هذا المقطع غادي نتكلموا على السرعة الزاوية اللحظية لا فيتاس اونغولار انستونتاني. المعنى ديالها هو اننا نحسبوا السرعة الزاوية في لحظة محددة ان انستون دوني. سيبوزون بغينا نعرفوا كيل لا فالور دو لا فيتاس انستونتاني à cet instant là. Donc à cet instant, on va l'appeler l'instant TI. Donc qu'est-ce qu'on doit faire? On doit faire la même chose. On a vu que la vitesse moyenne تساوي تيتا جوج موان تيتا واحد على تي جوج ناقص تي واحد، بحيث تيتا جوج هي القيمة ديال لابسيس اونغولار في لانستون تي 2 و تيتا 1 هي القيمة ديال لابسيس اونغولار في لانستون تي 1. هاد لي دو انستون يقدروا يكونوا بعاد، اذا غادي نحصلوا على اون فيتاس اونغولار موين. بالنسبة لهاد الحالة هادي عندي واحد لانستون تي اي. العملية الحسابية هي نفس الشيء، خاصنا واحد لا ديفيرونس، واحد الزاويه ديال الدوران نقسموها على المده اللي دار فيها الجسم. مي المده هنا خاصها تكون اصغر ما يمكن. اذا جو في شوازير دو انستون تري بروش دو تي اي، جوج ديال اللحظات قراب جدا للتي اي وتاثروا التي اي، دونك كي اونكادر تي اي. واحد اللحظه قبل منها مباشره غادي يكون لو كور ولا لو بوين غادي يكون هنا. هاد اللحظه جو في لابلي تي اي موان 1 قبل منها. إذا كانت هذه مثلا تي 7 غادي تكون تي 6. واحد اللحظة أخرى من بعد لانستون تي إي غادي نسميها تي إي بلس 1. إذا أونتر هاد لي دو انستون أشنو دار الجسم؟ دار بواحد الزاوية اللي هي هادي. هادي الزاوية اللي كانت عنده في لانستون تي إي غادي نسميها تيتا إي موان 1. كانت عنده في لانستون تي إي موان 1. وهادي الأفصول الزاوي اللي كان عنده في لانستون تي اي بلس 1 غنسميه تيتا اي بلس 1. اذا اونتر لانستون تي اي موان 1 و لانستون تي اي بلس 1 فين هي لونغل دو روتاسيون هو هذا. لو كور دار بهذا لونغل. هذا لونغل هذا شنو كيساوي؟ تيساوي لنا تيتا اي بلس 1 موان تيتا اي موان 1. اذا غادي نكتبوها اوميغا égale θ i plus 1 moins θ i moins 1. هذا هو لونغل دو روتاسيون. لا ديغي المده باش دارت النقطه هاد الزاويه هذه هي دلتا تي اللي غادي نسميها تي اي بلس 1 موان تي اي موان 1. الوغ تنشوفوا هاد المده هذه تتكون مده صغيره حنا اللي اختاريناها باش نعبروا على الفرق في مده صغيره. عوض ما نستعمل هذا الرمز ديال دلتا اللي تيقول لنا مده كيف ما كانت، كنستعمل رمز دلتا ولكن تكتبوا مينيسكول. اذا دلتا تي غادي نستعمل هذا الرمز دلتا تي. هاد دلتا راه بحال هاد دلتا، هذه ماجيسكول وهذه مينيسكول باش تدل على ان المده قصيره. نفس الشيء حتى هنا عندنا دلتا تيتا. اذا الا كانت المده قصيره حتى لونغل دو روتاسيون غادي يكون صغير. دونك باش نبينوا بانه اونغل صغير تنسميوه دلتا تيتا. لونيتي بيان سور ما كتبدلش، هي راديان بار سكوند. الفرق ما بين هاد لا فيتاس اونغولار اي سيت فيتاس اونغولار هو ان هذه موين وهذه انستونتاني. دونك سي اون فيتاس اونغولار انستونتاني. الوغ الا كان عندنا ان انغوجيسترمون، الا كان عندنا تسجيل ديال الحركه، النقطه اللي بغينا نحسبوا فيها لا فيتاس اونغولار انستونتاني تنشوفوا اقرب جوج النقط ليها تاثروها. دونك لي دو بوين لي بلو بروش كي اونكادر هذاك لو بوين. فاش تنقولوا ان بوين الي انغوجيستري ا اون دات بريسيز. اذا عندي دي بوين ولا دي بوزيسيون وعندي لي دات كوريسبوندونت خصهم يكونوا لي بلو بروش بوسيبل. فمثلا بغيت نحسب لا فيتاس اونغولار هنا، ضروري ناخذ جوج النقط لي بلو بروش. شكرا والى اللقاء في مقطع اخر.